عبد الرحيم منصور هو شاعر الغربة بامتياز، بكل المفردات المصاحبة للغربة. تأمل في عناوين بعض أغنياته، تغريبة هواك تغريبة لمحمد رشدي، حبيبي يا متغرب فايزة أحمد، ولا يصعب علينا إلا الفراق يعنينا وردة، كله في المواني عفاف راضي، وكلهم من ألحان بليغ. غروب لعمر فتحي، قطر السفر والمفارق لمحمد حمام، عابر سبيل لعلي الحجار، قلوع مروحين لعمرو دياب، وكل دول من ألحان محمد الشيخ. أما من ألحان أحمد منير والصوت محمد منير، فعينيكي غربة وقول للغريب وقمر الرحيم وعلموني عينيك سافر، بالإضافة لأغنيات زي عيونك الرحيل لمدحت صالح لحن عبد العزيز سرور، ماليش طريق يحس بيا لحن وغناء أحمد منيب، في ضرب الحياة مفارق مفارق، وعشت الحياة أقابل وفارق، ودور وتوه ما بين المفارق، لحن مهدي سردانة وغناء حسين بشير.